الله يحميك حبيبي، الله معك. والله رجال ما رح يسمح لحدا يأذي اخته. خلصها، اعمل المستحيل وخلصها، وعدني يا حبيبي. بوعدك تيتي، لا تاكلي هم. خلاص. لا يا ابني لا تهتم، ما بدي من ربي غير تكونوا بخير، كلكن غاليين علي، حتى لو كنتوا بعاد عني المهم بخير. سامحيني يا امي، ادعي لي اتوفق. الله يوفقك ويفتح طريقك. الله يحميك يا ابني. خاطركم. الله معك. الو. تيتي؟ مين معي؟ تيتي، أنا خليل. شكرا تيتي، وصدقيني يا تيتي رح لاقيها لميرنا، بوعدك. زينب، عرفت لوين لازم تروح؟ لوين؟ حكيت ستها هلا، عرفت اسم قرايبينا، بيت بدر، الست لميس وجوزها كمال، معلم مدرسة. منلاقيهم؟ منشوف بدليل التليفونات. اها. وبالانترنت كمان، بلكي عاملين موقع إلهم على الانترنت، بجوز يكون إلهم وضع كتير مهم. أنا متأكدة إذا دورنا رح نلاقيهم. إيه. يلا بسرعة. استنى، خلينا ناكل بالأول. زينب. إيه. ما عنا وقت لنضيعه. استعد. طيب. خليل؟ شو بك؟ لا تكون متفاجئ بشوفتي. خليل، خليل دير بالك. خليل، وطي. خليل، فيك شي؟ صعبة؟ روحوا بسرعة، روحوا من هون. خليل هرب. لا مستحيل، ما رح اتركك هون. خليل شكرا. شغلتك بسيطة. ليك اصحى حدا يشوفك يا كرم. ماشي طمن، ما حدا رح يعرف، كأنه ما صار شي. شكرا كرم. معافى، بشوفك. سلامة قلبه. تسلم. أنا مو مصدق وكأني عم بحلم. أنت عايش؟ لكن يلي شفتوه بالجنازة مين كان؟ ما بعرف، يمكن حدا بيشبهك. قلت لحالي مو معقول تكون أنت. أنا حملت تابوتك يا خليل ودفنتك بإيدي تحت التراب. بابا كان بيعرف إنه عايش. مين عمل هيك؟ شو له مصلحة لحتى يقتل خليل؟ منيح اللي ما صرفت الحرس. لما قالوا لي خليل معك ما صدقته، قلت بتأكد بنفسي مين من مصلحته يموته. لازم نعرف مين هدول عمو. زينب مو ضروري تعرفي. بس أنا بدي أعرف، لازم أعرف. زينب، كل هالشي خطط له أبوكي. فتح علينا بلاوي كتير، استخدم الشركة لتهريب المخدرات. هالحكي كله مو صحيح، هذا الزلمة أكيد عم يكذب. هو اتهمك إلك وأقنع كل العالم إنك المذنب. كل ذنوبه اللي عملها دفنهم معك بالقبر يا خليل. بابا ما بيعمل هيك شيء. خليل اوعك تصدقه. زينب ما تصدقه، خلص ما تصدقه، اهدي شوي. إذا أرجيتك الدليل بتصدقي؟ هالشي مستحيل. خليل بترجاك خدني من هون. ماشي يلا. خليل، هالجماعة ما بيخافوا الله، إذا وقفت بوشهم وحاولت تعاندهم بيروحوك بدقيقة. معناتها بنخبر الشرطة. بس الشرطة رح يمسكوا خليل ويزتوه بالسجن. اسمع مني، خليك هون. اسمعي مني. زينب بعد عني. زينب، بسيطة، مهما صار رجالي رح يحموكم، ما تهتم، خليك واثق فيني يا خليل، أنا معك. راحوا؟ ايه راحوا. حضرتك منيح؟ ايه، انت طلعت قناص ممتاز، عفاك.